قصر البارون قصر أثيرت حوله الكثير من الأساطير والحكايات، يحيطه الغموض، يثير فضولك حول معرفة قصته. بالطبع لقد سألت كثيرا ما هذه الأساطير والأقاويل حول القصر، ولما هي غامضة ومرعبة بالوقت ذاته. لماذا اختار البارون مصر ليبني قصره؟ هل شقيقته بالفعل سقطت من البرج؟ وهل حقا البرج يدور؟ لماذا هجر القصر وترك دون أن يسكن؟ كل هذا ستعرفه إذا أكملت الفيديو. نهاية القرن التاسع عشر بالتحديد، بعد عدة سنوات من افتتاح قناة السويس، رست على شاطئ القناة سفينة كبيرة قادمة من الهند، وكان على متن هذه السفينة المليونير البلجيكي الذي يدعى إدوارد إمبان. كان إدوارد إمبان يحمل لقب بارون، وقد منحه له ملك فرنسا تقديرا لمجهوداته في إنشاء مترو باريس، حيث كان إمبان مهندسا متميزا. بل كان أيضا صاحب عقلية اقتصادية فذة، حيث عاد إلى بلاده وأقام عدة مشروعات جلبت له الكثير من الأموال، وكان على رأس تلك المشروعات بنك بروكسل في بلجيكا. لم تكن هواية إدوارد إمبان الوحيدة هي جمع المال، فقد كان يعشق السفر والترحال باستمرار، ولذلك انطلق بأمواله التي لا تحصى إلى معظم بلدان العالم. طار إلى المكسيك، ومنها إلى البرازيل، ومن أمريكا الجنوبية إلى إفريقيا، حيث أقام الكثير من المشروعات في الكونغو وحقق ثورة طائلة. ومن قلب القارة السمراء اتجه شرقا إلى بلاد السحر والجمال، الهند. عاش إدوارد إمبان سنوات طويلة في الهند، وعشق الأساطير القديمة حتى كان قراره بالبحث عن مكان تاريخي أقدم، ولم يجد أمامه سوى مهد الحضارات القديمة مصر. وصل البارون إمبان إلى القاهرة، وعشق الرجل مصر، واتخذ قرارا مصيريا بالبقاء في مصر حتى وفاته، وكتب في وصيته أن يدفن في تراب مصر حتى ولو وافته المنية خارجها. وكان طبيعيا على من اتخذ مثل هذا القرار أن يبحث له عن مقر إقامة دائم في المكان الذي سقط صريع هواه. وكان أغرب ما في الأمر هو اختيار البارون إمبان لمكان في الصحراء بالقرب من القاهرة. وقع اختيار البارون لهذا المكان باعتباره قريبا من السويس، ولتمتع المكان بصفاء الجو ونقاء الهواء. في هذا الوقت أراد الخديوي إسماعيل إنشاء عاصمة خلابة لتكون باريس على النيل، وبدأ في بناء منطقة جديدة على التراث الغربي، تضم دارا للأوبرا وفنادق وبنوك ومتاجر كبرى. ونتيجة لهذا التطور ارتفعت أسعار الأراضي المطلة على نهر النيل، ففكر إدوارد في شراء أرض نائية ورخيصة مع ربطها بوسط المدينة وبناء ضاحية جديدة بها. وهكذا جاء ميلاد مصر الجديدة. وبالتأكيد لم يكن أحد في هذا الزمن يرى ما يراه الاقتصاد البلجيكي، ولا يعرف ما يدور داخل رأسه عن المستقبل. بمجرد اختيار المليون البلجيكي للمكان الذي سيعيش فيه، عكف البارون على دراسة الطراز المعماري الذي سيشيد به بيته في القاهرة. ولأنه كان مهتما أيضا بفن العمارة، فقد اتخذ قرارا بأن يقيم قصرا لا مثيل له في الدنيا كلها، وقد عثر على ضالته داخل أحد المعارض الفنية في العاصمة الفرنسية. ففي هذا المعرض وقعت عيناه على تصميم لقصر غاية في الروعة، أبدعه فنان فرنسي اسمه ألكسندر مارسيل. كان التصميم شديد الجاذبية، وكان خليطا رائعا بين فن العمارة الأوروبي وفن العمارة الهندي. وبعد 5 سنوات خرجت التحفة المعمارية من باطن الصحراء. يتكون القصر من الصالة الرئيسية على الطراز الهندوسي لمناسبة الطراز الخارجي للقصر، الغرفة الثانية على الطراز الأوروبي. غرفة الطعام تم وضع معرض بها لمن شارك مع البارون في بناء القصر، وهم ألكسندر مارسيل. صمم قصر الاتحادية، حيث كان فندقا يحتوي على 500 غرفة وحوالي 50 جناحا. ووقت احتلال الإنجليز تحول إلى مشفى، ومن ثم عاد فندقا. وفي الثمانينات تم تحويله إلى قصر جمهوري، وكذلك حتى الآن. وصمم أيضا قصر السلطان ملك، وهو قصر غاية في الروعة، وقام بعمل العديد من التصاميم الأخرى الرائعة. حبيب يوسف عريت كان المهندس المصري الوحيد في فريق تصميم شركة سكك حديد مصر الكهربائي وواحات هيليوبوليس. تميز حبيب بحرصه على تصميم وتخطيط المباني بشكل يتماشى مع الطابع المحلي للضاحية، وكان مسؤولا عن تنفيذ بعض المساكن المتواضعة والشخصية المصرية الوحيدة التي ساعدت البارون في بناء القصر. الطابق الثاني يتكون من 4 غرف، وكل غرفة لها حمام خاص. كان البارون هو أول من استخدم السيراميك في الحمامات. الغرفة الدموية
وقيل أن أخت البارون ماتت بها، وقيل كان بها عبدة شياطين، وهذه من ضمن الأساطير التي نشأت في أيام البارون أو بعده. ولكن كان هذا المكان مهجورا لدرجة كبيرة، فكان مستعمرا للخفافيش. غرفة دور العبادة. اهتم البارون بالعبادة حيث أنشأ العديد من الكنائس مثل كنيسة البازليك، وتم بناؤها على طراز آيا صوفيا، ودفن فيها البارون وبنى مسجدا ومعبدا يهودي. سطح القصر. أولا يحتوي على سجادة من الفسيفساء أخذت عاما ونصف من الترميم، وسيتم وضع من طبق الحماية عليها. ثانيا غرفة الموسيقى، حيث كان البارون يقيم حفلات الشاي أو حفلات العشاء. الأسطورة التي ظهرت عن هذه الغرفة أنها الغرفة التي حبست بها أخته وقفزت منها، وقد أثبت أن إخوة البارون وزوجته لم يدخلوا مصر ولم يكن لديه بنات. ثالثا الترونة البوذية، حيث أراد أن يحافظ على المظهر التراثي والوظيفة، حيث كانت على الطراز الهندوسي ووظيفتها أنها مبخرة لتسريب البخار من المدفنة داخل القصر. توفى البارون عام 1929، فعندما كان عائدا إلى بلجيكا أصيب بالسرطان وتوفى ودفن هناك. وبعد ذلك تم اكتشاف أنه كتب في وصيته أن يدفن في مصر، فتم تجميع رفاته ونقله إلى مصر بعد 8 أشهر، وتم إقامة جنازة كبيرة له حيث كانت كالوداع الأخير له. بعد وفاة البارون بقى مع الورثة إلى عام 1954، وتعرض القصر للبيع في مزاد عالمي، فتم بيع جميع اللوح الزيتية، وتم بيع القصر لأسرتين ب120,000 جنيه، ولم يهتم به أي من كلا الأسرتين، وتم هجره إلى أن تدمر وتعرض للخراب ودخلته اللصوص. فتم سرقة الكثير من مقتنيات القصر مثل محابس المياه، فكانت على شكل أفيال، وكان يوجد ساعة تدل على الزمن بالثانية والدقيقة والساعة واليوم والشهر والسنة، ولم يتبقى من القصر سوى جدرانه. وبعد ذلك عام 2005 هيئة المجتمعات العمرانية اشترت القصر، وتم تعويض الملاك ب12.5 مليون دولار وأرض في القاهرة الجديدة، وبالفعل تم التنازل عنها لهيئة المجتمعات العمرانية. وعام 2007 تم منحه كهبة لوزارة الآثار، وتم بداية الترميم في القصر عام 2017 والانتهاء منه في عامنا الحالي. معظم الأقاويل التي جعلت قصر البارون بيتا حقيقيا للرعب تدور حول سماع أصوات لنقل أساس القصر بين حجراته المختلفة في منتصف الليل، والأضواء التي تضيء فجأة في الساحة الخلفية للقصر وتنطفئ فجأة أيضا. وكان هناك الكثير من الأقاويل تنص على أن روح هيلانا سقطت من تأخر البارون في إنقاذه، وهو ما عطل تروس دوران البرج الدائر التي لم تدر منذ ذلك الحين حتى موت البارون عام 1928. والحقيقة هي أنه لم يدخل أحد من أفراد أسرة البارون إلى مصر كما أثبتت السفارة البلجيكية، غير أن برج القصر لا يدور أبدا. وتفسر المحاولات المستمرة لشركات الإنتاج الفنية الأجنبية لعرض مبالغ طائلة للدخول إليه وتصوير بعض مشاهد أفلامها في الداخل على تداول القصص المرعبة في جميع أنحاء العالم. وكان معظم ما طلبت الشركات الأجنبية تصويره داخل القصر كانت مشاهد رعب لأفلام تشبه إلى حد كبير كون دراكولا مصاص الدماء، الأمر الذي يشير إلى أن قصة قصر الرعب لم تقتصر على المصريين فقط بل امتدت إلى العالم أجمع.